قل له يا جايفي لا تلعب بذيلك. قل له والله لا نحرقك وعادك عند أمك. حرق. أظنها خرجت كذاك. ها؟ أظنها خرجت كذاك سلا حمدان. لا لا، ما شيء. هذا صلاة حميد. هذا الحين. إن شاء الله. صلاة ريمة حميد. قل له والله لا نحرقك وعادك في بطن أمك. أنا بتصل بهذا وبهذا. الجايفي. بتصل بهم. قل له احترم نفسك. تمام. هم عاد يدقوكم بيناتكم البين. احنا خايفين الآن من طرف ثالث يجي يفجر وقتنا. لا لا، ما عاد قدو طرف بيناتنا البين. ما عاد بس. ما في طرف ثالث. لا، لحظة. ما في طرف ثالث. هذا قدم، قل لهم أنتم أدوات مع صاحب أبين، يعني عملاء. لا، مو ضباط، هم عسكر يعني في الأول. قل له طيب وقفوا، احترموا أنفسكم. نوقف الأمور للصباح لما نشوف كيف الخبر يعني. أيوة طيب، قل له طيب، اتقل أبوك إنك تتحرك صلاة ريمة حميد. الآن. الجايفي وهذا ايش اسمه؟ الحريري. قل له أنت ايش تعمل في المنصة؟ راس حربة؟ ايش دخلك؟ تمام حاضر. هو والله إنه بدي كلام طيب يعني بالنسبة لل ايش بيفعل؟ إنه بيفعل تهدئة أكثر من إثارة. طيب، من عمل ايه؟ ايش دخله إنه يجي المنصة؟ ايش يعمل؟ حاضر، أنا بشوفهم كلهم هذا الأطراف ويكون خير إن شاء الله. مع السلامة. مع السلامة.